هذا الفيديو مو مثل أي فيديو تقليدي بشي مكان بالسوشيال ميديا، مو معمول مشان تبكي ولا حتى تضحك. هذا الفيديو لنتذكر، أو بالأصح كي لا ننسى. مين هو عبد الله ياسين؟ إذا بتعرف عنه بطريقة تقليدية رح أقول كاتب، شاعر، وصانع محتوى. I'm Abdullah. I'm the creative director at LGID Media. بس أنا قلت من البداية إنه هالفيديو ما رح يكون تقليدي، فإذا أنت عم تدور على شي تقليدي بحب أقولك مثل ما كان بيقول عبد الله، بعتذر لك إني قفلت السكة بوشك. ولهيك رح أعرف عنه بطريقته هو، رح أقول إنه هو عبد الله. إيه عبد الله as simple as that. لأنه إذا بدي أتعمق بوصف الشخصية يا أما رح ضيع أو رح أطلع خسرانة مثل الحوارات معه، لأنه مثل ما كان يقول أنا دايما صح. الناس بس بتكسر. بس في شي اجتمع عليه كل حدا بيعرفه، الضحكة. ما تضحكليش. عبد الله هاي. I'm Abdullah Yassin. I'm 18 years old. ولما سألنا الناس شو أكتر موقف تتذكروه لعبد الله بيضحككن، قالوا انا اول مره اشوف فيها عبد الله ياسين. انا ما كنتش شفته الحقيقه، انا كنت سمعت صوته بعد الكلاس، كنت رايحه سي لانج وسمعه صوت حد، يعني صوت مميز، صوت ليه هيبه، صوت ديب قوي. فبدخل معرفش مين الولد ده، معرفش اسمه ايه، معرفش جاي منين، بس انا اللي اعرفه ان هو اكيد مصري 100%. فرحت قلت له هو انت سما منير؟ مرة كنت في الجامعة وداخلة الأسانسير، وورايا كانوا داخلين عبد الله ومهند، كانوا بيتكلموا الفكرة لبروجكت أو حاجة زي كده. فبعدين سمعت عبد الله بيقول هنخلي الراجل يضرب البنت أو يشتمها، الصراحة مش متذكرة جدا. أنا بصيت له الله يرحمه، كان طويل، اللي هو مين ده اللي يضرب مين؟ لاحظ إنه في بنت واقفة معاك في الأسانسير يعني. قام بصلي وفهم ان انا مش مجمعه انه دي فكره. قال لي والمصحف اوعي تفهميني غلط، والله العظيم دي فكره الفيلم. وقعدنا نضحك. نحن كورساتنا طويلة كتير يعني one of those classes، يعني أنا كنت منتهي خلاص. I was falling in and out of sleep. ما كنت قادر أركز أبدا. ف I wanted to go outside and smoke. بطلع هيك جنبي بلاقي عبد الله قام من كرسي and he picked up يعني his phone، ويعني it looks like an important phone call، فاهمة؟ فطلع من الصف. فأنا هيك طلعت بقول أوكي خلينا أسوي نفس الحركة. فاستنيت هيك 5 دقايق 6 دقايق، بعدين سويت نفس الحركة وطلعت برا الصف. نزلت على smoke و I started smoking. I finished smoking، بتك المدواخ هيك، بتطلع جنبي بلاقي عبد الله قاعد على البنش، بتطلع هيك فوق بشوفني وأنا بتطلع هيك عليه، وأنا قاعدنا نضحك، يعني أنا نفرض ضحك إنه على أساس عاملين حالنا إنه إيش important phone calls ونحن ناس مهمين واو وكل إشي. مرة بالسي 3 لاب قاعدة عم بشتغل، عم بعمل editing، وعلى الكمبيوتر اللي جنبي قاعد عبد الله. فاللي هو انا واصله السماعات بالشاشه، وبعدين بدي اقوم وشكلي نسيت انه في سماعات يعني موصولين، فقمت هيك، فالشاشه انسحبت وانا يعني عم بوقع لعندها. فاللي هو انه يا رب ما حدا يكون شافني، كل حدا عينه بالكمبيوتر تبعه. فاللي هو انا بندار هيك بلاقي عبد الله مطلع فيني يقول لي بالراحه يا رب، بالراحه يا رب. مرة كنت رايحة الصبح على الجامعة بدي زبط الفيديو اللي عندي اياه، كان عندي أول تسليم لمادة editing، وأنا كنت كتير بعاني مع الediting بالجامعة ولهلأ بعاني يعني. بس إجا وساعدني وزبط لي الصوت من حاله وترك الشغل اللي هو عليه مشان يساعدني. وبتذكر كان دايما يعني لما يكون عندي تسليم فيديو يكون بالإديتنج لاب يجي بس يتمسخر على الشغل اللي عملته، لأنه كان عندي دايما مشكلة بالإديتنج. وهلأ نجي لأهم فقرة بهذا الفيديو، كيف ممكن نعمل صدقة جارية لعبد الله. أولا، أي منتج بتشتريه من صفحة واقش اللي على الانستغرام مكتوب عليه قلم ليلى، الأرباح رح تكون رايحة للجمعيات.
إذا بتطلب أي من المطليات باسم قلم ليلى من صفحة gift.nx الأرباح رح تكون رايحة للجمعيات. وفيك تعمل فولو لصفحة قلم ليلى على الانستغرام اللي دايما بينزل فيها أذكار وأدعية. لو حابب انك تعمل البئر بنفسك فيك تتواصل مع أي جمعية، ومن ضمنهم جمعية دبي الخيرية. أنا قلت إنه عبد الله هو عبد الله بس نسيت أقول إنه هو كمان قلم ليلى. في كتير أقلام بس قلم عن قلم بيفرق. قلم كتاباته ما بتنقرأ، وقلم لما بيكتب بيسمع. احتمى إبليس وراء رداء الخوف حينما رأى ساحرة أعينهم، إذ ليس بوسع للملائكة أخذ أرواح. قلم ليلى رسم ذكريات غير، ذكريات بتشهد لها الممرات والأجهزة ورفوف وحتى نحن. لقلم ليلى كان في وجهة نظر تانية عن الدارك سايد. ليش مين قال إنه الدارك سايد دارك وبشع؟ مين قال إنه الموت شر لحتى منقول بعيد الشر؟ هيك كتب قلم ليلى. مش ناس محبطة وكئيبة زي الأغاني اللي أنا مشغلها ورا هاي. بكلاس السكرين رايتنج كنا كلاتنا مطلقين عليه لقب عبد الله الدارك، اللي هو كل الأفكار اللي كان والأفلام اللي كان يكتبها دائما في هيك عذاب أو موت أو شيء، بس هو كان عنده يعني وجهة نظر مختلفة لهذا الموضوع. مرة بعد ما قرأت السكريبت تبعي وكل الصف بيعطي كومنتس وفيدباك، ففي كاركتر بنت صغيرة بالفيلم اللي كنت عم بكتبه، فاللي هو انه نحن عم نفكر انه شو نعمل لهالكاركتر. فهيك عبد الله ساكت بعدين هيك تموت مثلا، اللي فانا كلاتنا طلع انه عبد الله يعني هاو دارك، بنت صغيرة عمرها 6 سنين تموت مثلا. فكان دائما الكومنتس اللي يعطيها على الافلام يعني من his unique point of view يعني. بتذكر عبد الله بأول صف كان تلميذي، كان بتاني سنة بعده أخذ معي كتابة سيناريو. طبعا أول السنة أنا ما بتذكر كل الأسامي، بس كنت أتذكر هالشاب الطويل حاطط عوينات جدي هيك، وفوت على الصف كأنه هو مالك الصف. يعني كنت دايما أحس إنه هيدا الشاب أكبر من عمره. شوي صرت أتعرف عليه لعبد الله، حسيته إنسان كتير انتلكتشوال، عرفت إنه بيكتب شعر. وفي مرة إجا جايب لي أول assignment اللي هو non dialogue script، يعني سيناريو من دون حوار. فجاب لي فكرة شخص بالغابة اجره مجروحة وعنده صراع مع الذئب، أو ما بتذكر إذا كان ذئب أو دب، ما بعرف، حيوان شرس. وهيدا الشخص، هيدا الشخصية يعني عم تتصارع مع الحيوان الشرس. وبالأخير طبعا نوي عبد الله بقرر إنه هالحيوان الشرس يقتله لهالشخص هيدا. قلم ليلى قال: اعتدنا على انتصار الخير على الشر، ولكن من صنف كل منهما، ليس باستطاعتنا أن نصبح ملائكة ولا شياطين، أم هكذا قد هيئ لنا، إذ نوجد طاهرين ونختار مسارنا كيفما نشاء دون أحد يوجهنا. هل نحن قيد اختبار أم لدينا حرية اختيار ما يسمى بقدرنا؟ سيبقى سؤالي بلا إجابة حتى أرحل إلى 7 سماء برفقتها. وأنا بدي أقله: كتبت عن انتصار الخير وهذا ما اعتدنا، فما بال شر ينتصر عكس ما ظننا. لم يكن الخطأ من الموت بل كان منا، فكرة ربينا عليها حتى كبرنا. ظلمنا قدرا عن شر محتم أبعدنا، حتى لو لم تتبين لنا الأسباب ولا بها علمنا. ليست الدنيا مكاننا ولا أرضنا ولا وطننا، جنة خلد لها انتمينا ومنها جئنا. الآن قل لي، سبقتنا لتأخذ إجابة سؤالك، فهل وجدت ما تتمنى؟ وفي 10 بينا كمان، ولا يمكن في يوم تتخان. أنه في بيننا أيام وعشرة، أنت كمان ما رح تنتسى، رح تضل دايما بالبال.